سرعة الحياة خلتنا ننسى نستنى، ونحتفل بأننا عايشين بنعمة، نحتفل بالتفاصيل اللي علمتنا واللي ظلت ثابتة مهما الدنيا غيرتنا. وأشياءنا الصغيرة اللي خبيناها صار وقت نطلعها ونعيش ذكراها. نشتغل على اللي يخلي البيت سكن وسريرنا المريح اللي كنا حضن، ونتفنن بوصفاتنا ونضيف الحب للأكل، وناخذ بخاطر صغارنا ونكبر فيهم الأمل. كل ركن في بيوتنا بتلقى حفلة، والأفراح فيه ما هي معقدة، جدا سهلة. من الآخر بيوتنا هي عائلة.